Conseil pour le concours de médecine في المغرب؟ خويا, je ne sais pas, parce que حنا ما دخلناش بال concours، حنا دخلنا ب les sélections de notes. Mibi, bonsoir. Mawatif, bonsoir. Rachadi Haj, please donne-nous ton avis sur l'attachement évitant. كاين l'attachement et pas l'attachement. اللي كنقول لكم هي ما تبقاوش كوبيلات، ما تيقوش اي واحد جا عندكم وهضر معاكم. انا كنقولها لكم وكدرب بيا pas mal de fois aussi. علاش؟ parce que كنتعامل بقلبي، كنت نتعامل بجوارحي، كنتعامل باحاسيسي اللي هي عاديه. بغيتك بغيتك، ما بغيتكش ما بغيتكش، عادي. Pero هذه ما كتصلحش، ما حقاش ما بقيناش كنعيشوا مع بنو ادم، كنعيشوا مع الشياطين فقط. نقطة الى السطر. كلشي شياطين داير بينا، كلشي شياطين داير بينا. ما تثقوش في جنابكم، هادشي اللي غنقول لكم، ما تثقوش في جنابكم. اللي كيقول لك ما نعممش كنعمم، ما تثقوش في جنابكم. الشياطين ديما مزورين في سيفة بنادم، ما تثقوش في جنابكم. ولا ما قدرتوش تثقوا ديروا بحالي، اختاروا الوحدة. لحقاش بعض المرات تنقول اختاريت الوحده، لا ما يمكنليش نبقى ديما بوحدي وخصني نتفالح شوية على العالم. زعما ما كاينش ما احسن من الوحده، احسن شيء هي الوحدانيه، حقاش ما بقاتش الثقة في البشر. ملي تكوني جالسة في راسك وجالسه بوحدك وانتي كتحسبي اش تقولي من فمك، تتحسبي كلامك، اللهم جالسي بوحدك احسن شيء. انتي جالسة مع البشر وانتي خايفة شنو كتقولي من فمك، جالسي بوحدك ولا جالس بوحدك احسن شيء هي الوحدانية. ولا كوني منافقه، الا قدرتي تكوني منافقه مع البشر عيشي، اما ما قدرتيش تكوني منافقه مع البشر، انا كنقولها وكنعاودها، رجعي للور. ما كاينش الثقة في التوحك، خوك وما تثقيش فيه، اختك وما تثقيش فيها، فما بالك البراني. بالتالي تبقاي عليا هاد l'attachement évitant، le narcissique. كنبقاو نلقاو شي كلمات ونبقاو نلقاو شي اعذار للناس اللي هما ما كيستاهلوش. كاين بيض بيض، كاين كحل كحل، ما كاين لا narcissique لا syndrome de Stockholm، syndrome de الزمر. كاين بشر اللي هو entier، وبشر اللي هو ديال المعقول، وكاين بشر اللي هو ماشي ديال المعقول. كنبقاو نلقاو لهم السميات. لا انا عندي واحد الانسان اللي هو نرجسي، بغيت ندير الطريقة كيفاش ندير نتعامل معاه. تكذبي على راسك سالينا، وما تبقيش تكذبي على راسك. الا بغيتي تبقاي تكذبي على راسك بلا ما تلقاي السبه، بقاي كذبه على راسك وقولي راسك بانك حماره ولا راك حمار. سالينا. رجعت للوحدانيه وندمت، ولاني غادي نرجع اكثر للوحدانيه. احسن شيء هي الوحدانية. ما كيعرفك حد شنو كدير، ما كيعرفك فين دارك، ما كيعرفك فين ساكن، ما كيعرفك علاش مطوي، ما كيعرفك اش كدير، ما كيعرفك اش كتاكل، ما كيعرفك اش كتشرب، ما كتعرفك حتى شي حاجة اش كدير. ما كاينش محسن من الوحدانية. الغدر اصبح سمه من سمات البشر، سمه من سمات البشر. لا ثقة في بشر، لا ثقة في احد، لا ثقة في احد. هذا الكلام ديال المعقول. بغيتو الكلام ديال الطنز ما عنديش في اللايفات ديالي، كاين الطنز في اللايفات الاخرى، ما الكلام ديال المعقول هو هذا. من غير ال profitage او الداوي اختي العزيزة، من غير ال profitage. كاين الانسان اللي كيدخل كيحسدك لحقاش كيشوفك كضحك، ما باغيش يشوفك كضحك فقط. كاين الانسان اللي كيدخل كيقلب لك على السوسه لحقاش كيشوفك غادي مزيان، لحقاش ما باغيكش تشوفي غادي مزيان، باغي يشوفك اللور اللور. اللهم ما تدخلش البشر معاك نهائيا، ما تدخلهمش في حياتك. Ils n'ont pas besoin يكونوا في حياتك. لذلك عيش وحدانيتك، ما كاينش ما احسن منها. للاسف هذه هي الحياة. الحياة كذلك. وكان عندك استعداد على انك تقاد كيفاش تبقاي بوحدك ديما، اللهم تبقاي بوحدك ديما ولا تبقاي تطيحي من déception لمورا déception. بغيتي تبقاي تديري les déceptions، سيري عاشري مع البشر. اما ديك القضية ديال واش حنايا غابه غنعيشوا في الوحدانيه، ايه حنا في غابه وعايشين غير مع الوحوش. الوحوش. وهذاك اللي كيقول لك لا كيفاش هو ما يمكنش انا نبقى انا عايشه بوحدي، ما تبقايش تقولي ما بقيتش عايشه بوحدي، وما تبقايش تدمري الا جاتك الدقة من اللور اولا من الجناب. فقط. رشاد يهاج au détriment de notre santé mentale. اكيد. بحال ما كتجي عندي وحده كتقول لي انا بحال ماما، قلت لها اختي انت ماشي بحال امي، انا عندي امي وحده، ما يمكنلكش تكوني بحال ماما، وما كاينش واحد يمكن يكون بحال امك ولا بحال باك. انا بحال ماماك، لا لا لا، الهضرة ديال انا بحال ماماك ولا انا بحال اختك، سيري خاوي راسك ولا خو راسك. هذا هو الغدر، هذا هو اللي كنا كنديروه باش كنطيحوا في المشاكل. امك ما كاينش بحالها، باك ما كاينش بحالو، سالينا. ما كاينش واحد اللي غادي يجي غادي يقول لك انا بحال امك، امي وحده. سلوى احساسك مرهف تتاثر بسرعة. ماشي احساسي مرهف، انا انسان اللي هو صافي من ذاتي، فيا عيوب peut-être ديال الدنيا والدين، ولاني انسان صافي. كنت مع البشر، بغيتك بغيتك، ما بغيتكش ما بغيتكش، كرهتك كرهتك، ما بغيتكش ما بغيتكش. انا ماشي احساس مرهف، انا احساس، انا انسان حقيقي. ساليت، ما عنديش هكا ولا هكا، ولا نتعاشر معاك ولا نجلس نتلصق معاك بحال الجلاخه، بحال الخنونه، نلصق معاك باش نوصل لمصلحتي. لا، بغيت شي حاجة كنمشي نخدم باش كنوصل لها. سالينا. بغيت نشري شي حاجة كنمشي نخدم باش نشري لها. اما نجي نتلصق انا في شي واحد باش يوصلني ولا يزمرني يزيد توصلو فمو، هذا ماشي الانسان المرهف، هذا الانسان الحقيقي. ولا ما كنتش غادي نتلاقى مع الانسان الحقيقي خليني بوحدي. اوبر عماد زامل، نفضل على انني نكون زامل ولا نكون راجل بحالك كيمشي يتفلى على العيالات ويمشي يتفلى على الزوامل بحالو. لحقاش الزامل ماشي معيوره، انما ولد القحبه معيوره بحالك. بشرى ما يبقاش قلبي بيض، غادي يولي كحل. لحقاش القلب الابيض ما تينفعش مع البشر، ما يمكنش تكون قلبك بيض مع الشياطين، pas possible، c'est pas possible. وهادي كنقولها بغيتو ديروها ديروها، ما بغيتوش ديروها ما ديروهاش، لانني كنقولها لكم بتجربه. وهي مسالة اللي هي مهمة. بغيتي تعيش بخير عيش بوحدك، ما بغيتيش تعيش في المشاكل عيش بوحدك، بغيتي تعيش في المشاكل دخل معاك البشر. ثانينا بغيتي تعيش في المشاكل دخل معاك البشر. Tu as un problème de cerne, qu'est-ce que tu me conseilles de faire؟ ديري البوماده اختي ديال البواسر، وهادي ماشي ضحك، ده بصح. البوماده ديال البواسر كتحل الاوعية الدموية وكتعطيك بان كتعطيك une circulation sanguine اللي كتكون très très bien، وبالتالي كيصفاو لك تحت العينين. Bien sûr غادي تمشي عند طبيب اخر وغادي تمشي عند الكلبات، غادي يقول لك اجي ندير لك الفيلر، بصحتك وبصحتهم، انت غتخسري فلوس وهما غادي يربحوا فلوس وغادي تجيبيها في راسك. ابتسام رمزي ما معصبش اختي، non هذا ماشي عصب، c'est une déception، c'est pas العصب، c'est la déception ماشي التعصاب. ما التعصاب هي ملي كتكون شي حاجة qui t'a de la valeur, mais quand tu es déçu de quelque chose ça donne ça. منين كتشرب بوماده البواسر كتشرى من عند العطار اللي كيبيع العلقة باش كيطول القضيب. كتفلي عليا ولا كتفلي على الوقت؟ فين كتباع البوماده؟ عند العطار ولا عند l'épicerie؟ البوماده كتباع في ال pharmacien. فين تباع؟ زوينة هادي. فين كتباع البوماده؟ كتباع عند مول العلكه. طنز. علاش كتصلح البواسر اللي كانوا فيك ديرها. Qu'est-ce que vous pensez du filler au visage pour une femme enceinte au premier mois؟ La femme enceinte et la femme qui allaite ما كدير ni botox ni filler. On ne touche pas les femmes enceintes. Si tu veux de la médecine, si tu veux du charlatanisme, va faire le botox et le filler. Tu vas trouver des médecins qui vont te faire le botox et le filler alors que tu es enceinte. Mais moi, je ne touche pas une femme enceinte et une femme qui allaite. Merci Mimi, merci Majdeline. لا اختي، ماشي بالسيف عليا نلقى راسي في وسط المنافقين والمتلاعبين. لا، غنتلاقى مع المتنافقين والمتلاعبين في وسط خدمتي، mais يبقاو في وسط خدمتي، ما يدخلوش لحياتي. Ils n'ont pas de place dans ma vie. Non. Je ne suis pas obligé de faire entrer les gens dans ma vie privée. Je suis obligé de vivre avec eux dans une société de merde, dans une société archaïque, hypocrite. ولكني je ne suis pas obligé de les faire rentrer dans mon monde privé. Non. سميت البوماده عافاك، لا كنتي في الطاليان سميتها بروكتولين. Thank you هللويا، thank you هاجر، شكرا لازار ايطاليا. حمد الله يحفظك. Les crises de panique se traitent avec deux traitements, les anxiolytiques ou la thérapie comportementale et cognitive, la TCC. شكرا إكرام. مرحبا عفاف أختي. Tu es ce qu'on appelle un homme billet, si tu le dis. مرحبا بنادية من كندا. Vous avez l'intérêt de gens au cœur, قلبك حنين, je ne dirai jamais que بنادم كله ما مزيانش tant qu'il y aura des gens comme vous. الله يجازيك بخير au nom de tout le monde. Merci beaucoup. ولكن اختي ما يمكنناش نديرو un scanner malheureusement. Pour savoir une personne de vraie et une personne fausse. Je peux pas. Tu peux pas scanner une personne. On peut faire une IRM, résonance magnétique, pour voir les tissus mous, pour voir tout ce qui existe dans notre corps. Mais malheureusement, je ne peux pas savoir la pensée, le fond de la pensée d'une personne. Je ne peux pas le connaître. Du coup, il vaut mieux que je me protège. Protège plutôt, je reste en arrière.